Copyright Goethe Verlag München. 50 languages. الكتاب الثاني دروس مع صوت مجانية لمختلف اللغات في العالم. واحد. 1. الأشخاص. People. أنا. I. أنا وأنت. I and you. نحن الاثنان. 50 languages. 24. 24. المواعيد. Appointment. هل قد فاتك الباص للتو؟ الحافلة؟ Did you miss the bus? لقد انتظرتك للتو نصف ساعة. I waited for you for half. 50 languages. 50 languages. 18. 18. تنظيف المنزل. House cleaning. اليوم هو السبت. Today is Saturday.